يما ايش رايك تسكنين؟ لا. عاد بيت جديد؟ لا. يما ترى كل شيء عندنا. لا. ها ايش قلتي؟ لا. بس يوم. بس يوم. اخيرا وافقت. ابى اغير جو. ركبي تعورني. ابى اشم هوا. اقول يمه، روح البيت يبغى اغراضي ويجيب جارتنا ام خالد معك.